السلام عليكم. النهارده هشارك معاكم اظبط وصفه تحضروها للبسبوسه. انا عارفه قد ايه انتوا حبيتوا وصفه البسبوسه اللي عملناها قبل كده، بس النهارده نزود عليها تركه صغيره هتاخد طعمها في حته تانية حرفيا. اي حد هيدوقها هيسالكوا ايه السر المره دي. رهيبه دايبه ومرمله، وبجد يا جماعه احلى بكتير من الجاهزه. فلو انتوا مبتدئين اول مره تعملوا بسبوسه فهتدخلوا المطبخ وتحضروها بنجاح ومن اول مره. فيديو بسيط وخفيف هتلاقوا فيه اغلب الاجابات عن الاسئله اللي دايما بتسالوها عن البسبوسه. تعالوا بينا نبدا. أول حاجة هنبدأ بيها هتكون تحضير شربات البسبوسة علشان نسيبه يبرد تماما. دي المكونات اللي هنحتاجها. عندي هنا 1.5 كوباية من المية، 1.25 كوباية من السكر، شريحتين من الليمون، معلقة صغيرة من الفانيليا، واختياري بزود على الشربات معلقة كبيرة من السمنة البلدي. في حلة على النار زودت 1.25 كوباية من السكر مع 1.5 كوباية من المية ومعاهم شريحتين من الليمون، وبقلب من نص الحلة. أول ما السكر يدوب معايا بوقف تقليب على طول، وبمجرد الخليط ده ما ياخد غلوة واحدة بس بطفي النار وبزود معلقة كبيرة من السمنة البلدي. هي اختياري، ممكن تضيفوها أو تستغنوا عنها. معلقة صغيرة من الفانيليا. بديهم تقليبة بسيطة مع بعض. شربات البسبوسة بيبقى عامل زي المية بسكر، فيدوب غلوة واحدة بس واطفوا النار على طول، وبسيب الشربات ده على جنب يبرد تماما. ونيجي لمكونات البسبوسة. عندي هنا 500 جرام من السميد الناعم بيعادلوا بالظبط 3 كوب معياري. ده قوام السميد اللي استخدمته ناعم، لكن مش سميد فرخة. سميد الفرخة بيكون زي الدقيق شوية، وده مش عايزينه في الوصفة بتاعت النهاردة. هل ينفع نستخدم أكياس السميد الجاهزة اللي بيكون مكتوب عليها خليط أو ميكس البسبوسة الجاهز؟ لا، ما ينفعش، ده بيكون ليه وصفة خاصة بنطبقها. لكن هنا بنستخدم السميد الخام اللي مفيش عليه أي إضافات. وعندي هنا 150 جرام من السمنة الدايبة بيعادلوا بالظبط 2 كوب سمنة وعليهم معلقة كبيرة من السمنة الدايبة. وعندي هنا 250 جرام من السكر بيعادلوا 1.25 كوباية، والناس اللي بتحب سكر البسبوسة يكون هادي شوية يستخدموا 1 كوباية بس ويستغنوا عن ربع كوباية زيادة. أنا بحب سكرها كده وبحسها مظبوطة جدا، فبستخدم 1.25 كوباية. ودول 150 مللي من الحليب، تقريبا 1.25 كوباية. بحتاج كمان 20 جرام من جوز الهند الناعم بيعادلوا بالظبط تلت كوباية. هو اختياري، ممكن تضيفوه أو تستغنوا عنه، بس بيديها طعم حلو جدا. ومع جوز الهند بحتاج معلقة كبيرة من الحليب البودرة. وعندي هنا على جنب معلقة صغيرة من الفانيليا. وعندي هنا آخر مكون هحتاجه في البسبوسة وهو الشربات التقيل. دول 100 جرام من الشربات بيعادلوا تقريبا تلت كوباية. حضرته بإني خلطت نص كوباية من السكر مع ربع كوباية من المية ومعاهم شريحة من الليمون. بقلب من نص الحلة لحد ما السكر يدوب، وأول ما الخليط يبدأ بالغليان بهدي النار وبسيبه لمدة 5 دقايق. بعدين بطفي النار وباخد من الخليط ده كمية بتعادل بالظبط تلت كوباية أو 100 جرام. بسيبه يبرد تماما على جنب، وده بيكون قوامه في الآخر شربات تقيل وعامل زي العسل بالظبط. وهوريكوا تركة صغيرة هتاخد طعم البسبوسة حرفيا في حتة تانية. في طاسة على نار هادية خلطت تلت كوباية من جوز الهند مع معلقة كبيرة من الحليب البودرة. حمصتهم على نار هادية لحد ما الخليط أخد لون ذهبي معايا. بشيلهم في طبق على جنب وبسيبهم يبردوا تماما. الخطوة دي هتخلي طعم البسبوسة مميز قوي وهتاخده في حتة تانية حرفيا. وفي حلة على النار خلطت 1.25 كوباية من الحليب مع 1.25 كوباية من السكر، معلقة صغيرة من الفانيليا، وتلت كوباية من الشربات التقيل اللي حضرته. وبقلب على نار هادية لحد ما السكر يدوب. وأهم حاجة إن الخليط ده ما يوصلش لمرحلة الغليان، يعني يكون دافي. أهم 3 ملحوظات عن الخليط ده: إن السكر يكون داب، الخليط يكون دافي، وما يوصلش لمرحلة الغليان، يعني لما نحط إيدينا تتحمل حرارته. وفي طبق واسع خلطت 3 كوبايات من السميد الناعم ومعاهم خليط جوز الهند وحليب البودرة اللي حمصتهم على النار. بديهم تقليبة بسيطة مع بعض، بعدين بزود عليهم 150 جرام من السمنة الدايبة. سموها بسبوسة علشان بنبس السمنة مع السميد، يعني بنغلف كل حبة سميد بالسمنة، وده السر اللي بيخلي البسبوسة تطلع مرملة ومش مكتومة ومظبوطة معاكم. أهم حاجة في الخطوة دي ما تبالغوش قوي في التقليب، بمجرد ما تلاحظوا إن السمنة اتوزعت على كل حبة سميد وقفوا على طول. وعلى طول هنزل عليهم بخليط الحليب والسكر والشربات التقيل اللي دوبتهم على النار. أهم حاجة إن الخليط ده ما يكونش ساخن ويكون دافي، والسكر يكون دايب جواه. في الخطوة دي ما بنقلبش كتير تماما، يدوب تقليبة من تحت لفوق نتأكد إن الخليط ده اتوزع مع السميد كويس ونوقف على طول. التقليب الكتير في البسبوسة بيخليها تنشف معاكم. وعندي هنا صينية فرن مقاس 30 سنتي، وأهم حاجة في صينية البسبوسة إن الحواف بتاعتها ما تكونش مرتفعة، يعني 2 سنتي أو 1 سنتي بالكتير قوي. بديها مسحة سمنة بلدي بسخاء كده، بعدين بنزل بخليط البسبوسة بتاعي. البسبوسة بتتوزع بسرعة قوي، يدوب هزوا الصينية هزتين كده واخبطوها خبطتين قدامكم وتتوزع بالتساوي. وعلشان تعرفوا انها تطلع مظبوطة لازم سمكها ما يتعداش في الصينية نص سنتي. لو تعدت نص سنتي هتبقى عاملة زي العيش شوية، أو هتبقى قلب على كيك شوية يا جماعة. سمكها هيبقى تخين، والبسبوسة ما ينفعش تكون سميكة قوي. بمشي ايديا عليها من فوق بسيط كده، بعدين بديها خبطتين قدامي اتأكد انها اتوزعت بنفس السمك في كل الصينية.
إذا حابين ممكن تعملوها سادة أو ممكن تعملوها بالمكسرات، توزعوا عليها من فوق أي نوع مكسرات يكون متوفر عندكم. أنا عملت واحدة سادة، وكالعادة لازم أعمل واحدة بالبندق. وكأهم خطوة إنكم تدخلوا البسبوسة التلاجة قبل الخبز لمدة 15 دقيقة. ده هيساعد إن حبات السميد تنفش ومتطلعش مكتومة معاكم. يعني الوقت اللي بنسخن فيه الفرن تكون البسبوسة بترتاح في التلاجة. بعد ما ارتاحت 15 دقيقة في التلاجة بدخلها فرن ساخن مسبقا على حرارة 200 الرف اللي في النص. بفتح عليها النار من تحت الأول. لما تاخد لون ذهبي من الجوانب من الأطراف كده زي ما انتوا شايفين، بقفل النار من تحت، وده تقريبا بيكون بعد 30 دقيقة. بعدين بنزل الشبكة الرف اللي تحت وبفتح النار من فوق لحد ما تتحمر وتاخد لون موحد. وما تخلوهاش قريبة قوي من الشواية علشان ما تتحرقش واللون يطلع كله بدرجة واحدة. وركزولي في اللون بتاعها، البسبوسة ما ينفعش تطلع فاتحة من الفرن، لازم اللون بتاعها يكون غامق علشان لما نقطعها يكون قدامنا درجتين من اللون، البسبوسة من جوه فاتحة ومن فوق واخدة طبقة كريسبي وذهبي. ووصلوا بيها انكم تاخدوا اللون ده. واول ما بتخرج من الفرن على طول بسقيها بالشربات البارد، بارد يعني بحرارة الغرفة، ما كانش في التلاجة ولا حاجة. البسبوسة بتكون ساخنة والشربات بارد. وكخطوة اختيارية، أول ما تتشرب الشربات كله بجيب معلقة سمنة بلدي دايبة وبديها مسحة على الوش بالطريقة دي. مستعجلين كلوها على طول، هتبقى لذيذة جدا. لكن لو حابين تاخدوا منها قطعة مظبوطة وسليمة وماسكة نفسها وهتقدموها في تجمعات أو في عزومة، فسيبوها تبرد تماما. كل ما سبتوا البسبوسة ترتاح أكتر كل ما أخدتوا منها أحلى وأظبط نتيجة. يعني مثلا حضروها الصبح وقدموها بالليل، لما بترتاح وانتوا بتقطعوها تطلع معاكم قطعة متساوية مظبوطة أكتر وشيك قوي في التقديم. وركزولي في اللون وفي الطبقات، لما بنحمر البسبوسة كويس في الفرن بنلاقي الشكل الحلو اللي قدامنا ده. البسبوسة من جوه فاتحة مرملة ودايبة، لكن من فوق واخدة كراست ذهبي ولون حلو قوي. وأساسي معاها معلقة قشطة على الوش كده، معلقة من دي مع معلقة من دي وندوق على طول. رهيبة يا جماعة، مرملة ودايبة ومش هتشبعوا أكل منها. جربوا بقى المرة دي تحمصوا جوز الهند وتزودوا معاه معلقة كبيرة من الحليب البودرة. حرفيا بسبوسة ملكية، طعمها مظبوط وموزون وهتحبوها قوي. ودي النسخة اللي بالمكسرات. حاولت أرضي كل الأذواق على قدر الإمكان، سواء بتحبوها سادة أو بتحبوا تضيفوا عليها مكسرات تقدروا تختاروا أي وصفة منهم. وصفة بسيطة وتطلع ناجحة معاكم من أول مرة. جربوها بالإضافات الجديدة وارجعوا اكتبوا لي رأيكم هنا في التعليقات. أشوفكم على خير في فيديو جديد ووصفة جديدة. مع السلامة يا حلوين.